سلام الزعني، عمري 17 سنة توجيهي. عندي مواهب متعددة، منها موهبة الرسم. هاي الموهبة عن جد بتطلعني من عالمنا اللي احنا فيه لعالم آخر. فيعني احنا في منطقة يعني في غزة محاصرة واحتلال، فبالرسم بحاول أطلع من هذا الواقع اللي احنا فيه لواقع أحلى. فبحاول أرسم برسماتي رسومات تعطي تفاؤل، طاقة إيجابية، تكون أغلبها بالألوان عشان أجذب المشاهد إنه ينبهر ويحس بطاقة إيجابية. برسم بالطبيعة من بحر، شجر، فراشات وشلالات ومية وهيك. وبتمنى بيوم من الأيام تتحرر فلسطين ونصير زي الدول الثانية، نعيش بسلام وأمان ونعمل كل شيء احنا بنطمح فيه. وأنا لاعبة كرة طائرة، قدم وسلة وبيسبول ودراجات هوائية يعني بايسكل، ودخلت في عدة بطولات والحمد لله جبنا مراكز عالية. بنيجي هنا بنلعب تمرينات، هاي تمرينات بيسبول وأشياء متنوعة. حسيت هاي الرياضة انجذبت إلها أكثر لأنها هيك حلوة، أحلى من كل الرياضات، أنا هيك حسيتها. فبنيجي هون إحنا بنلعب مع بعض وبنضحك وبنمزح ونفرغ طاقة، فأهم شيء تفريغ الطاقة يعني بالذات لما توجيه. وفي بداية البيسبول واجهنا عدة صعوبات من ناحية الأدوات وهيك، فبلشنا في بيسبول 5 لأنه ما فيها أدوات كتير، اللي هي بس كورة وملعب، لأنه الاحتلال ما بدخل لنا هاي الأدوات، حتى في الضفة ما بخلي الفلسطينيين يلعبوها، بس هو اللي بيلعبها لأنها هاي اللعبة عالمية على مستوى العالم، فما بده يعني احتلال، تعرفوا يعني الاحتلال. شاركت في عدة بطولات في البيسبول، طائرة وسلة، وحصلنا على مراكز عالية، وإن شاء الله بكرة عندي كمان بطولة بيسبول، وإن شاء الله كمان بنجيب المركز الأول. والإنجاز الأعظم من هيك إنه نروح ونمثل فلسطين في المحافل الدولية ونرفع علمنا.